عليكم يا فرانسيس، مساء النور عليكم. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فوالا جو سوي دو روتور افيك ان نوفو فيديو، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. الفيديو الجديد ديالي هو انني مشترياتي من بريمارك. غادي تجيكم بزاف باسكو ديجا درت واحد لا فيديو على بريمارك، مي هذيك المره كنت شريت شي حويجات. هاد المره فريمون كاين لي سولد. الوغ غادي نقول للبنات باللي كي سون انتريسي باللي يجريو البريمارك، راه كاينين البنات راه بداو لي سولد، بداو البارح واليوم تاني يوم في لي سولد. انا مشيت دابا باسكو فوالا كانوا شي حوايج عجبوني لا ديرنيير فوا ما شديتهمش، ودابا رجعت شديت داكشي اللي بغيت. الوغ باغ كونط راه باقي هاد الشهر كله هو هاد الشهر واحد كله هو فيه لي سولد. انا نقول لكم واحد الحاجه، لو بريفيرابل ماشي تمشيو دابا تشريو دابا. كاين اللي تيتسنى شويه حتى لديك السيمانه الجايه اولا لو 15 باسكو قد تما وبتاتي ما مشيتيش تقديتي قد تما لي سولد كينزلوا. ولكن صراحه ما يمكنش ينزلوا اكثر من هكا باسكو بياسه كانت دايره 100 درهم اولا ضربوها للنص ولا دايره 50 درهم، اولا بياسه كانت دايره 6 اورو ولا دايره 5 اورو. يعني جو بونس با بلي غادي ينزلوا اكثر من هكا. شنو غادي يديروا اللي دايرين 20 درهم الحاجه؟ الوغ فوالا شريت شي حويجات وغادي نوريهم لكم. باغ كونط شريت حوايج لولدي ما يمكنش نبينهم باسكو عرفتوا القانون الجديد ديال يوتيوب منع باتا بانك تديري في القناه ديالك، ماشي منع، عطانا لي عطاو الاختيارات. اما تختاري بانك ديري محتوى خاص بالاطفال، يعني اي حاجه بتبينيها خاصه بالاطفال تدوز المراجعه، تدوز عندهم تيشوفوا واش بلي ما حتى شي حاجه جوغ الرعب اللي تدخل على الدراري الصغار، او لا شي حاجه اللي كتكبرهم انانيين، او لا شي حاجه العنصريه بارابور على لي ريليجيون. الوغ فوالا هما داروا ماشي منعوا ولكن حطوا لنا اختيارات. اما تختاري بانك ديري كما قلت لكم محتوى خاص غير بالدراري الصغار، او انك ديري حاجه موجهه للناس الكبار كما انا باغ اكزومبل انا بليا بالشوبينغ غنبقى نصدعكم بالحوايج، او لا انك ديريهم بجوج، يعني انك تكوني ديري المحتوى ديالك خاص بالناس الكبار وميم طون بالدراري الصغار، ولكن تما تدوز القناه ديالك المراجعه في اي جميع الاحوال. هي تدوز المراجعه في جميع الاحوال، مي فاش يكون فريمون دايره مخصصه للدراري الصغار تدوز فريمون من عين نفتحها كما كنقولوا. الوغ فوالا انا اختاريت بانني ندير الحاجه حيت انا بزاف كندير شوبينغ. الوغ لوجيكمون غادي نوري الحوايج اللي خاصين بالناس الكبار. اي فوالا جي في مي كورس دي شي بريمارك مي بسولد. الوغ اجيو تشوفوا الحوايج المسولد اللي كاينين في بريمارك. غنبدا لكم اي حاجه عندنا هو ساشي، عندي 3 غنخرجهم لكم كاملين. باغ كاينين شي حاجات ما غاديش نوريهم لكم باسكو خاصين بولدي اي جو بريفير نو لو با مونطري احسن. هذا شديت هذا لوتشي. اول حاجه شديت التشين ديفيرون على الجينات اللي عندي باسكو هذا طيور طالع، والميزه اللي فيه هو انه كيتيرا، يعني واخا تكون رقيقه او لا زعما نعاود نغلط. شوفوا كيفاش كيتيرا البنات، لا كاليتي اللي جوست مانيفيك. باش نشوف واش كان مصولدي. هذا ما كانش مصولدي حيت انا راه عرفتو الا عجبتني الحاجه ما تنسوش على الثمن. الوغ كنهز حتى لا كيس تنشوف. باغ شديت الحوايج مصولدين بزاف كاع. هذا داير 13 اورو، داير 13 اورو، 13 على 10 12 13. نقولوا نفس الثمن ديال الجين عندنا في مراكش. بالنسبه لي انا الجينات فاش نمشي للمدينه هكا تعجبني شي جين تنبغي نشدو تلقى داير 2600 3600. هذا زعما الا كانت شي واعر صراحه الله تيكون داير 300 درهم. عند الدراري في المدينات راه معروفه مشهورين حنا عندنا الدراري بالجينات. الوغ كاين ديال 300 درهم داك لا كاليتي زعما الواعره وتيكون دي شيغي وشويه من ستيلي. الا كنتي بغيتي تشري جين عادي كحط كما تقول زعما جين عادي تيكون داير 2600. الا بغيت تكات معاك الدري تيخلي لك ب 2400. والا كنتي بغيتي تشري زعما واحد لا كاليتي زوينه شويه تكون 3600. الوغ هذا بالنسبه لي لا كاليتي لي جوست مانيفيك داير 2600. فرانشمون سي ان بون افير. غنلبسو وغنرمي لكم في الانستغرام ديالي اللي غيظهر لكم اما هنايا الوغ تسنى 36 كي انا جو سوي ان تي بو ضعفت شويه هاد الايامات. الوغ شديت 36 مي كما قلت لكم باسكو الي الاستيك كيتيرا واخا
فوالا البنات كيقطع باسكو كنجرب واحد لابليكاسيون اخرى جديده، يلا كنجرب التسجيل فيها وانتم غتقولوا لي اما احسن واش لا كاليتي ديالها لا هاد لابليكاسيون ولا الاخرى باش كنت نسجل. تاني حاجه شي تيبس اللي هي هاد لا شوميز، ما عرفتش جاني على الشوميز سيرتو هاد ما حاولت ما امكن بانني ما نشريش النواغ، حاولت ما امكن بانني كاع البياسات اللي نشري ما نشريش نواغ باسكو انا تنحماق على شي حاجه سميتها الكحل وعندي بزاف الكحل في البلاكار ديالي. الوغ حاولت ما امكن بانني ما نشريش نواغ. فوالا شوفوا شحال زوينه هذه، كتلبس تاي اوفر زعما عريضه بزاف هانتوما كما تشوفوا. زوينه بزاف البنات، صيفطوا هادشي لي مع اللون ديالي زوينه، وحاولت ما امكن ما نشريش المينيتير بيسي. الوغ فوالا تاي دايره 13 اورو. الناس اللي بيحسبوا معايا راه ما تيحسبوا بشحال تخديت. دايره 13 اورو ماشي 2600 جو. ما كانش مصوديه ولكن عجبتني بزاف. زوينه البنات، غنلبسها وغنصور بها وغنحطها لكم في الانستغرام كما قلت لكم، وقولوا لي نتوما كي جاتكم. فرانشمون واعره عجبتني. هذا ديال ولدي ما غاديش نبينو. شديت هاد لا شوميز اوسي، هادي كانت مصول ديال البنات. شوفوا شحال زوينه، شوفوا لي بوطون اللي فيها شحال زوينين هانتوما. شوفوا لا تاي اوفر تاي يعني اوفر سايز تقلب لونجلي، زعما هي طاي تيتلبس داكشي لارج تيجيك زوين، ما تجيش مزيره هنا تيبان وهنا تيبان، داكشي محلوله. شوفوا شحال كانت دايره. جيسبر بيان كانت دايره حتى 16 بلاتي كانت دايره 13 اورو، كانت دايره 2600 ورجعات ب 50 درهم. شوفوا البنات شحال زوينه، راه ما تتبانش في لا كاميرا مزيان، راه هي ديك الكرونات زوينه اللي كتبان في طام هكا، هي هذيك. سيرتو هنايا عاطينك واحد البوطون زعما الا اوكا طاع عليك البوطون ديالك. اللي مانيفيك البنات توجور غادي نقيسها نوريها لكم. رجعات ب 50 درهم، كانت دايره 2600 ورجعات ب 50 درهم الصوت. واخا هذه اوسي ما غاديش نبينها، هذه كادو ديال واحد البنيه. هنايا جات كاينين غير الحويجات ولاتي فوالا. هنايا شريت لي الحوايج باسكو لانيفرسير ديالتو قربات، عيد ميلادو في 20 هاد الشهر، في شهر واحد. شريت ليه الحويجات، شريت ليه بزاف الحوايجات الصراحه، مي ما غاديش نوريهم باسكو ما عرفتش واش جيتي لدغوا ولا الا كانت شي بنت انا عارفه واش يمكن ليا ولا لا. جيتي السوتيانات البنات. هذا الفيديو راه خاص بالنساء، يعني الرجال بلا ما تفرجوا، راه هنايا الحوايج العيالات راه ما غاديش نوري شي حاجه خاصه بالرجال. الوغ بلا ما تفرجوا خلوني نوري داكشي للبنات على خاطري. شديت هذا ديال القطن البنات زوينين قطنيين خفاف هانتوما، مع البنات اللي عندهم تبارك الله الكميه، يعني بحال هاد الستيامات هادو تنصحكم بهم البنات اللي يلا بداو تيكبروا داكشي. ما تشريوش الستيامات ديال البونش باسكو ما تيخليوش لكم لا ناتور ديالكم تكبر كما هي خاصها تكبر. كيفاش نقولوا، ما تيخليوش لكم الجسد ديالكم ينمو بالدرجه اللي خاصو يكبر فيها. عودوا شدوا الستيامات بلا لي بونش، ما يكونش فيهم البونش كبير. ماشي تشدوا الستيامات بالبونش باش تبينوا راه كاينه حاجه وهو راه تيضر لكم بداتكم، حيت ما تيخليش بداتكم تكبر كما خاصها تكبر. الوغ ديما ملي تبغي تشدي هاد البنات اللي عندهم 18 16 17 سنه 15 وبغاو يبداو يديروا الستيامات، جو بونس حنا تنديروهم على 12 عام على 11 عام. ديروا الستيامات اللي ما فيهمش البونش. نصيحه مني هادو ثلاثه البنات، شوفوا ثلاثه فيهم الكولور. كاين هاد البلو غادي النوار، وهاد الباش والكرونه باش لابس ديك الشميجه الكرونه لابسه معاها. ثلاثه دايرين 10 اورو، دايرين 100 درهم داكوغ. على العلم بان حنا عندنا في مراكش دايرين الله ولدي كاين معايا ديزولي عطب تقني ناتج على ولدي باسكو راه ما تيبغيش يتفرق معايا، تيبغي ديما يبقى كاين معايا كما قلت لكم البنات. الوغ هذا سي كومبري 100 درهم، ثلاثه ديال السيتيمات هانتوما شفتوهم. قولوا لي نتوما الراي ديالكم. هنايا اونكور عاوتاني ولدي انا ما شريتش ليا بزاف في حاجات، سي دوماج ملي كنت نوريكم هادشي اللي شريت ليه، ولكن سي با غاف. شديت وسي هادو الكروطات ديال القطن دايرين 3.50 اورو.
35 درهم، فيهم 1 2 3 4 5 هي مكتوبه هنايا 5 الياسات ب هذا 35 3.50 عطيتي 35 درهم. شتي تاعو الوغ هنايا اوسي كاين داكشي ديال الاسلام، شتيتو واحد الشوط طيب فوالا. انا عارفه البنات اللي عزيزه عليهم انا اللي كاينين معايا، وعارفه بلي العائله وصحباتي عملتي تفرجوا فيا دابا، الوغ نتوما عارفين ملي كديرها في الغرب. ابري اوسي ديال ولدي اوسي فوالا. انا ما شفتش بزاف الحوايج ولكم انا قلت لكم هذا الفيديو باش تعرفوا بان راه كاين الصوت. البنات اللي كاينين هنايا في باريس راه بدا الصوت البارح، اللي عندها راجلها بيخلصها بيخرجها وبيخلصها بيخلص مشات اللي عندها celle qui a son mari veut prendre soin d'elle, alors elle a que à le faire sortir parce que là c'est les soldes. ديروا فوالا يخرجكم مشي تقداو مع راسكم شويه تشريو شويه حوايجات باسكو راه سي لا بيريود سي لو مومون از ذا تايم. سو واي نوت خرجوا تقداو مع راسكم. راه الخل راه البيسه دايره عباد الله 100 درهم 3000 ريال ودايره 50 درهم. دابا خرجوا تقداو. شفت هذا اي سي با سولدي وغندير بيه ان فيديو، ماشي نديرو تصويره، غندير ان فيديو غنبقى باسكو جيم ترو اي لي مانيفيك البنات. غندير لكم بيه ان فيديو ولكن خاصني نعرف ديالاش. كندير 10 اورس، كندير 10 اورو، ما يقارب 100 درهم. اوكي ما يقارب 100 درهم مغربيه. الوغ شوف حسبي اللي مانيفيك تيتلبس هكا تا هو اوفر سايز مع كولون نواغ باسكت بيضا 5 واحد ساك هذا هكا بالدار اللي مانيفيك. هذا حتى بيمشي لديسني ونلبسو 100 درهم البنات. فرونشمون هذا حاجه حنا في مراكش راه ماشيات. هادي جو بو با لا مونطري مي سيرتي با بور موا سي كادو كيلكان. حنا راه بروفيتينا لي سولد وشرينا لي كادو، ولكن اتونسيون كاينين اللي ممسولدينش. شريت سبعيات باسكو غيجيكم بيزار البنات اللي في المغرب، ولكن راه هنا سي لا كايونس، راه هنا راه الموت ديال البرد، راه هنا براده من داك النوع اللي ماشي يحمش البرد اللي الوغ شريت سبعيات قالولنا اونوطا واخا شحال دايرين؟ راه دايرين 2 اورو البنات، دايرين 20 درهم التطبيق خير دوس دايرين 20 درهم. جو باس اخيرا وليس اخيرا شديت هذا المنكر. هذا تا هو ما كانش بصوت غزال زوين والله لا بوكس. هذا ما كانش مصوبي، كان داير ما غاديش. انا شاكه بانكم غادي تصدموا باسكو دابا راه قلت لكم راه لي صولد، وهذا راه بالضبط ما كانش مصولدي ولا كاليتي لي مانيفيك كومو لي طاي سي تري جولي. بورتي الا شفتوني لابسه دابا وتصورت بهم ما قلت لكمش راني شاريه من بريمارك، راه غتقولوا راه هاد المونطو شاريه من زارا او شاريه ماشي ماركه واعره بشي ثمن غالي 1500 درهم ولا حاجه، هو راه ماشي ب 1500 درهم داير البنات. الوغ كما قلت لكم اخر حاجه شريت كانت هي هذا المونطو هذا زوين بزاف البنات، داير 25 اورو 25 اورو ما يقارب 250 درهم مغربيه. جو بونس الي ترو بو فرانشمون لي مانيفيك. نحاول نلبسو نشوف واش غادي يبان لكم. هنا درت واحد لا فيديو دابا سجلتو ووقفت تنوريكم زعما كي جاني، ولكن مشى فيه الصوت ما كان فوت، فاش وقفت تفوت الصوت. شوفوا البنات حسنا
الي مانيفيك. راه سي دوماج انا دابا مع تنصور في العشيه مع بحال دخلنا من بريمارك. الي فرانشمون الي مانيفيك، عجبني بزاف. و الي سامبل، عرفتي شنو هي؟ سامبل و اليغون. تلبسيه دابا راه مع لا شوميز، هو ما خاصوش يتلبس مع لا شوميز بحال هكايتو، مي الي فرانشمون مانيفيك، زوين المونطو. غنتصور به وغنحطو لكم تشوفوا كيفاش داير. غنمشي للمارشي هنا عندهم تيبيعوا واحد الستيفات داكشي ديال البريكولاج. الا بغيتي نتيا تختاري شي حاجه اولا نتيا ديري شي ديزاين ديالك، وغنشد بحال هاد الصفات في هاد اللون هذا وغنزيدهم ليه هنايا باش تزاد فيه واحد اللعيبه اللي خاصه. غنزيدها فيه هنايا، وحتى الا لقيت واحد البوينطات انا تيتزادوا غنحاول. نتوما دابا شفتوا كي داير سامبل كيفاش داير اللي مانيفيك. غنعاود نحيدو. ما بغيتش نوقف، خفت لها قبيله وقفت ويتفوت ليا الصوت، داكشي علاش دابا ما قدرتش نوقف. زوينه بزاف، طويل وفيها هاد الافتتاحانيه من التحت. واحد الحاجه بغيت نقولها لكم البنات على لي مونطو، لاحظتها بزاف البنات. راه هنا هاد المونطوات راه ما تيتلبسوش هكا مسدودين. راه فاش كيتباعوا لكم هنايا هكا مسدودين، راه نتيا تتمشي وتتحلي هنايا باش تبان لك ديك الفتحه هكا. سيرتو الا كانت البنت عامره ضروري تفتحوا باش يتزاد لها فيه واحد شويه ديال لاغجور من التحت. راه تيبانوا ليا بزاف ديال البنات ما تيردوش البال وتيبداو خارجين بها هكا مخيط من التحت. راه هو ما تيتلبسش المونطو هكاك مخيط من التحت، تضربيه هكا تحلي ليه هاد القنيت هذا باش تمشي هذيك اللعيبه هكا تيجيك اوفر من التحت. فوالا الي مانيفيك. الوغ كانت هذه اخر حاجه شريت. وفرانشمون اخر حاجه هي هذا الكوتون دايره 10 درهم تقريبا، انورو. كوتون ديسك، راه عارفين نتوما البنات. اي سيتي صافي باسكو جا ابخي مارك. كنتمنى الفيديو يعجبكم. سمحوا لي ما وريتكم داكشي اللي قلتي كنت بغيت نبارطاجيه معكم، ولكن ما يمكنش خفت لا نبارطاجيه ويقولوا لك علاش هادشي خاص بالدراري الصغار. Et voilà, je sais que c'est les mamans qui vont rentrer, vont regarder la vidéo par rapport à ولادهم. مي جو سي با، كنفكر ندير قناه ديال الدراري الصغار نبقى نوريكم فيها غير اشنو تنشر الاسلام وهذا، مي ما باش ندخلو في هذا اللاج هذا في السوشيال ميديا. بغيت نخليه حتى يكبر هو ويقرر براسو شنو بغا يدير. كنبغيكم بزاف الى اللقاء، الى فيديو جديد في القريب العاجل ومشتريات جديده مع رجاء.